التوحيد والنور قعد الملجأ للمصريين على مدار 40 سنة في حاجات زي الملابس، أدوات المطبخ والصيني، وطبعا طبعا طبعا تجهيزات المدارس. لكن قليل قوي من الناس اللي يعرفوا سيد السويركي اللي عمل التوحيد والنور معلومات حقيقية عنه، وازاي بدأ من تحت الصفر وصولا انه يبقى عنده امبراطورية زي التوحيد والنور. تعالوا نحكي قصة رجب السويركي من الفقر الى الغنى الى السجن. اهلا وسهلا بيكم في حكاوي بزنس. The only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. And the only way to do great work is to love what you do. كتير من الناس كانوا بيعتبروا السيد رجب السويركي واحد من أولياء الله الصالحين، لأنه كان بيبص على الناس يعرف على طول حقيقتهم وإن كان هيجيله من وراهم مشاكل ولا لا. لكن الحقيقة إن السيد لا كان ولي ولا حاجة، لكن كان معجون بمية الشارع، كان متمرمط مرمطة صح، عشان كده بقى فاهم الناس وعارف إزاي يتعامل معاهم. سيد السويركي مواليد سنة 1945 لأسرة بسيطة. باباه كان شغال صياد في ترعة الإسماعيلية، وكان عنده 7 إخوات، هو الثالث فيهم. لما كبر شوية ابتدى يشتغل مع باباه في الصيد، والصيد في الفروع بتاعت النيل محدود جدا، يعني حبة بلطي، بياض، قراميط، فيعني كانوا عايشين على قدهم. لما كبر شوية رجب ابتدى يشتغل مع باباه واتجوز وهو عنده ما بين 19 و20 سنة. السيدة فريدة اللي اتجوزها كانت أصغر منه ب3 سنين. بعد ما اتجوز كان صعب جدا ان هو يكمل في الصيد مع أبوه، لأن اوريدي الصيد كان محدود جدا، فقرر ان هو يشتغل في الملابس. أخد سرة حطها على كتفه ومشى يدور في شوارع القاهرة يبيع هدوم للناس. استمر على الموضوع ده أكتر من سنة، وبعد كده لقى فرشة يفرشها في باب اللوق واستقر هناك بيبيع على الرصيف، يبيع ويشتري وربنا يفتح عليه وتجارته تزيد شوية شوية. سنة 1967 وهو عنده 22 سنة هيجي ميعاد الخدمة العسكرية بتاعته، فهيروح الجيش، ولحظه هتحصل النكسة في الوقت ده، وهتطلع قرارات بعدم تسريح العساكر بعد ما خدمتهم تنتهي. كان مفروض خدمته هتنتهي سنة 1970، لكن لأن كان في قرار امتد جيشه لغاية سنة 1974. قعد في الجيش 7 سنين. بعد ما هيطلع من الجيش هيشتري محل في باب اللوق في نفس المكان اللي هو كان بيقعد فيه، وفي نفس الوقت هيتعرف على الجمعية الشرعية. الجمعية الشرعية زي ما كلنا عارفين يعني بيميلوا لأعمال الخير، شوية دعوة وملهمش دعوة بالسياسة. تبدأ قصة السويركي بداية من سنة 1975. شاب عنده 30 سنة، عنده خبرة طويلة في الصيد، عنده خبرة طويلة في البيع والشراء، عنده خبرة في معرفة الناس، وقضى 7 سنين مع عدد كبير من الناس في الجيش. عشان كده هتلاقي ان سيد كان بيتميز بالذكاء الشديد حتى لو ما كانش متعلم. بضاعته بضاعة متوسطة، لكن هتلاقيها بسعر اقل من السوق. عنده كاتيجوريز كتيرة موجودة في المحل بتاعه، عشان الناس لما ما تلاقيش حاجة تيجي في دماغها التوحيد والنور. الفروع اللي بيفتحها ما بيفتحهاش جوه الاحياء اللي هو مستهدفها، لكن سهل الوصول ليها من الاحياء اللي هو مستهدفها. يعني لما تلاقي فرع في المهندسين تستغرب جدا، لكن لما تركز شوية تلاقيه مستهدف فيلاء الدكرور، ناهية، فمش لازم يكون فاتح جوه الاحياء اللي هو بيستهدفها، انما في اماكن سهل الوصول فيها للاحياء اللي هو عايزها. ما تلاقيش عنده بضاعة وحشة ابدا، لكن البضاعة بتاعته ما تعيش، ماسك النص، لكن في نفس الوقت باسعار اقل من النص. التوحيد والنور تخصص ازمات. عارفين الزنقه بتاعت قبل الدراسه؟ على طول بيجي في دماغ الناس التوحيد والنور، هنشتري الكراسات والادوات المكتبيه، يبقى من هناك. العروسه لما تيجي تتجهز هتلاقي عنده طقم صيني 100 حته عشان خاطر الناس تقدر تتفشخر بيه، وفي نفس الوقت سعره معقول جدا. فهو كان ماسك الناس وعارف هو بيتعامل مع مين، فاهم الشعب اللي هو بيتعامل معاه كويس، وقادر يطلع منهم باكبر بنفيت، وفي نفس الوقت يديلهم الحاجه اللي هم عايزينها وما تعيش، فيرجعوا له سنه بعد سنه بعد سنه. كمان ربى عميله على الكاش، وده خلى دوران المال عنده كويس جدا. كمان بيحاسب الموردين بالكاش، فسمعته في السوق بقت كويسه جدا. واخر حاجه تقدر تتكلم فيها على التوحيد والنور طريقته وسيستم الاداره بتاعته. الموظفين على مدار سنين طويله كانوا بيشتغلوا عنده شيفت واحد من الساعه 10 الصبح لغايه الساعه 11 بالليل، 13 ساعه متصله، عشان يضمن ان مفيش تسليم وتسلم، عشان خاطر ما يتسرقش اخر اليوم. عربيات لم الفلوس تلف على الفروع وتاخد الفلوس توديها للفرع الرئيسي في باب اللوق كانه بنك بالظبط. ما بيعينش حد غير لما يشوفه الاول، ويمكن ده
كان يعني منطقي لما كان عنده 100 ولا 200 موظف، لكن بعد كده عدد الموظفين بقى بالالافات، لكن كان لازم يشوف كل موظف هيشتغل عنده، وكان المقياس الاول والاخير هل يا ترى هيرتاح له السويركي ولا مش هيرتاح له. لو ما ارتاحلهوش ما بيشغلهوش، خلصان الموضوع معاه. كان بيختار العمال الموجودين عنده اكترهم من الارياف وبيديلهم مرتب اعلى سنه من السوق. ممنوع حاجات كتيره جدا، ممنوع استخدام الموبايل، ممنوع تطويل الشعر، ممنوع الاكل، ممنوع انه ياخد اكتر من 4 ايام اجازه مهما كانت الظروف. فتحس ان الموظفين اللي عنده كانوا عايشين في مأساة. لا هم مستريحين، لكن في نفس الوقت لان هم جايين من الارياف وبياخدوا مرتب احسن شويه من السوق مش قادرين يسيبوه. لما تدخل الفرع تلاقي طريقه الاداره عقيمه شويه. عاوز حاجه تروح لموظف تقول له انا عايز الحاجه، ينادي عامل يجيب لك الحاجه من المخزن ويطلعها لك، تروح لواحد يعمل لك فاتوره، وواحد يحاسبك، وواحد تستلم منه. عشان كده عدد العاملين في الفروع كان كبير جدا، يوصل ل 100 عامل في الفرع الواحد. وعشان كده اتضخم عدد الناس الموجودين عند السويركي، فوصل عددهم في وقت من الاوقات ل 6000 عامل. وعشان كده السويركي كان متشدد جدا في التعامل معاهم لان عددهم كان كبير جدا. لما اتسأل السيد على طريقه ادارته كان بيقول انا ممشيها بالبركه، لكن المقربين منه قالوا ان بيبقى معاه نوته بيسجل فيها اهم الحاجات، ومن النوته دي بيتم اداره كل الفروع. بسبب فهم سيد للبضاعه بتاعته وللطبقه اللي هو بيتعامل معاها قدر ينجح نجاح سريع. سنه 2002 نلاقي بقى عنده 18 فرع. مع توسع الفروع مع زياده الفلوس معاه زادت عدد جوازاته. سنه 2002 كان اتجوز حوالي 17 مره قبل كده، وكان عنده 15 ولد في الوقت ده. لكن حصلت له مشكله انه جمع اكتر من 4 زوجات في نفس الوقت واتحكم عليه ب3 سنين سجن. لما طلع من السجن نلاقي ان السويركي بقى اقوى ما دخل، التوسع زاد بشكل كبير جدا. سنة 2008 نلاقي عدد الفروع وصل ل 48 فرع، لكن السيد السويركي كان قلقان مش مطمن، ففتح فروع باسم ابنه باسم توحيد ونور T&M عشان تكون منفصلة لو حصل حاجة لا قدر الله. في الوقت ده في 2008 تقديرات صحفية قدرت ان ايراده اليومي في حدود 6 مليون جنيه، وان هو بيدخل له سنويا حوالي 2 مليار جنيه. فتقدر تتوقع ان هو عمل امبراطوريه كبيره. وبالرغم من اختلاف الزمن واختلاف تفضيلات العملاء، لكن سيد السويركي فضل موجود بشكل كويس جدا. عدد فروعه دلوقتي وصلت لغايه 70 فرع. سنه 2019 قرروا ان هم يبداوا شويه تطوير بعد ما اتاخروا جدا جدا جدا. بدايه ان هم يدخلوا طرق دفع تانية غير الكاش، يدخلوا شبكات، كمان اشتغلوا على السوشيال ميديا وحاولوا يدخلوا اقسام جديده زي الميك اب وزي الاكسسوارات بتاعت الموبايل. فابتدوا يشتغلوا شويه تطوير سنه 2019 عشان خاطر يبقوا مواكبين للسوق. لكن للاسف في اواخر سنه 2020 اتقبض على سيد السويركي، ولجنه اداره الاموال اللي بتدير الاموال دلوقتي قفلت 13 فرع من فروعه عشان خاطر بيخسروا. مع تواصلي مع الموظفين الموجودين في التوحيد والنور حسيت بحزنهم، لان الوضع الجديد اللي هم فيه اقل شويه من الوضع اللي كانوا موجودين قبل كده. وكمان الناس بدأت ما تروحش التوحيد والنور لان هم معتقدين ان كل الفروع قفلت، لكن ده مش حقيقي. عدد الفروع اللي قفلت محدود جدا. سيد السويركي لغز ازاي هو قدر ينجح بالرغم من حاجات كتيره جدا بيعملها عكس المعتاده، عكس اللي احنا اتعلمناه عن البيزنس. فياريت اسمع رايكم في الكومنتات، ازاي سيد السويركي قدر ينجح بالرغم من الحاجات العجيبه الكتيره الغلط اللي هو كان بيعملها. ياريت اسمع رايكم في الكومنتات. اشوفكم على خير، سلام.